هل هذه الأناشيد حلال؟ هذه الأناشيد تقريبا كل المستقيمين ينزلونها في حساباتهم على أساس أنها بدائل حلال للموسيقى. ولا يدرون أنها لا تخالف الموسيقى في شيء، والله المستعان. خذها قاعدة: التشبه بالمنكر يجعل الشيء منكرا. الأناشيد التي ذكرتها كلها كانت تحتوي على أصوات تشبه الموسيقى، وبما أنها تشبه الموسيقى فهي تدخل في التحريم. اسأل نفسك يا أخي، ماذا تشعر عندما تسمع هذه الأصوات؟ نعم، نفس الشعور الذي تشعر به عندما تسمع الموسيقى، فاتق الله يا أخي. التشبه بالمنكرات يجعل هذا التشبه منكرا، فما دام أراد أن يشبه عمله هذا بما يحصل في هذه الأناشيد أو هذه الصنوف من صنوف أنواع الموسيقى، يجعل عمله هذا داخلا فيها.